السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، من مطبخ أم يحيى. يسعد الله أيامكم بكل خير ومحبة ورضا. اليوم إن شاء الله أكلتنا راح نشوي تكة دجاج. قطعت الصدر، حطيت كزبرة، هذا الشنينة لبن، راح أخلي قليل من الخل الأبيض، راح اخلي بابريكا حمراء، شوية زنجبيل، قليل ملح، راح اخلي فلفل ابيض. الفلفل الابيض يروح ريحة الدجاج الزنخة مالتها. وراح اخلي هاي اضافة من عندي راشي قليل. وهذا راح اخليه فد 3 ساعات 4 يتخمر. راح نشويه على الفحم، نريده يتخمر. راح اخليه فد 4 ساعات، ورا 4 ساعات نرجع لكم ان شاء الله. هاي بعد ما نقعناهن 4 ساعات، هسه حطيناهن مع البصل والطماطم نشويهن. تقريبا شوف التتبيلة شلون حلوة، انطتن حمار. جهزن هسه استوى. وهاي صينية المشاوي مال الدجاج، هاي الطماطم والبصل، طبعا كلش هشات. ان شاء الله تعجبكم، تجربون الوصفة من مطبخ أم يحيى. في أمان الله.